السلام عليكم، Azul fellawen. اليوم نديرو لكم كيفاش تكونترولي l'afficheur، ال tableau de bord، est-ce que des problèmes راه في les aiguilles ولا راه في les fiches. الحاجة الاولى هو ال bouton هدايا، لازم تعبز فيه avant ما ال contact، تعبز هكذا ودير contact، bon moment تنحي يدك. شوفوا les aiguilles كيفاش يتمشاو. اسمها هذا اسمه un pré-diagnostic. اسمها الحاجة الاولى هاو les aiguilles تاعنا يمشيو، بصح باش نشوفوا l'afficheur هادي ولا بتمشي ولا لا لا، نعاود نعبز خطره. ها ça veut dire كلشي راه مشعول، ça veut dire ما عندناش ال problème في l'afficheur. ها هو la température تاع à fond، l'essence à fond، و les aiguilles تمشيو normalement. هكذا الطابلو تاعي راه مليح. صح، السلام عليكم.